السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض البط بطريقة حلوة وجميلة. يلا بقى نشوف مع بعض هنعمل مع بعض البط ازاي. دي بطاية، غسلتها، نضفتها كويس وغسلتها وزي الفل معانا اهي. بعد ما اتنضفت معانا زي الفل معانا اهي، هنعمل ايه بقى فيها؟ هنجيب هنا دقيق، دقيق هنا كده، وهنحط عليه ملح، ملح كتير كده، دقيق هناخدهم بعض كده، ملح ودقيق، وهننزل على البطه بتاعتنا كده بالملح والدقيق كده مع بعض علشان نشيل ريحه الزفاره اللي فيها، ما يبقاش فيها اي حاجه زفره. نشيل الحاجه اللي فيها كده، نفركها كويس كده بالملح وكل حاجه كده. الجنب ده كده، نقلبها كده على الناحيه التانيه كلها كده بالملح والدقيق. لازم ندعكها كويس قوي بالملح والدقيق، لان الملح ده بيشيل الزفاره خالص منها وبيخليها نظيفه معانا زي الفل، ما يبقاش فيها اي ريحه زفاره. اللي بياكل منها مش مأذن منها كده من جوه. وبعد ما شلنا الزفارات اللي فيها كلها، ما خلناش فيها اي حاجه خالص، اي حاجه خالص مش فيه، ما فيهاش. ندخل جواها كده الدقيق ده كده جوه. لازم تتغسلي كويس قوي قوي بالدقيق، تبقى نظيفه زي الفل كده معانا كده. لو في اي حاجه تانية كده بالدقيق والملح، ونشيل الزفارات اللي فيها كده من ورا من هنا كده، ونشيل الزفارات اللي فيها من جوه. الدقيق بيشيل ريحه الزفاره اللي فيها، بيخليها نظيفه وزي الورد معانا، وما يبقاش ليها، لان البط بيبقى ليه الزفاره. فالدقيق والملح مع بعض بيشيلوا الزفاره اللي فيها. ولما تتنضف انا الناس، في ناس بيبقى عندها شعر رفيع كده فيها، بيشعوطوها على النار. انا برضو شعوطتها على النار، بس ايه، اخدت بالي انها ما تتحرقش مني، يعني تبقى ايه، كويسه معايا، وتاخد ايه حقها في الشعوطه بالراحه كده من غير ما تسود، بتاخد لون تسمر مني فيه كده. هنسيبها بقى في الدقيق ده كده مع بعض، هنسيبها كده في الدقيق كده 10 دقايق كده مع بعض في الدقيق. بعد ما ايه، بعد ما نعملها في الدقيق كده، نسيبها في 10 دقايق في الدقيق والايه والملح كده. بعد ما غسلتها بدقيق حبيب قلبي ونقعتها في الدقيق كتير، فتحت معاها الحنفيه اهي الميه. بعد ما نقعتها بالدقيق والملح كويس قوي وخدت ريحتها فيه كده معانا، علشان ريحه الزفره تطلع منها، ما يبقاش فيها زفريات وما يبقاش فيها حاجه. واحنا من جوه منضفينها زي الفل اهي معانا، ما فيهاش اي حاجه من جوه، زي الفل معانا اهي. اي زفريه اي حاجه بنطلعها منها، ما بنخليش فيها حاجه خالص، لان البط لازم يكون متنضف كويس ومغسول كويس، علشان اللي ياكله ما يشمئزش من ريحته، وتبقى ريحته كويسه، وتخلي الواحد يفتح نفس الليل، تفتح نفس اللي ياكل منه كده. لازم تاخد حقها في ايه، في الغسيل. شايفين، شايفين الميه عليها عامله ازاي، هتبقى كده زي الفل معانا، تقريبا زي الفل معانا كده بالميه. شايفين لحد ما يتنا تكون بيضه ونضيفه زي الفل معانا كده. لازم تاخد حقها في الغسيل وتبقى كويسه. وبعد كده ننزل عليها بالليمون، الليمون بطهرها ويخليها جميله وزي الفل كده. ليمون، لو ما عندكيش ليمون لازم تكوني مخزنه الليمون كده في الفريزر، يعني انا مخزناه دايما معايا زي الفل اهو.
ساعة ما بعوزه بطلعه لتنظيف الطيور، تنظيف الفراخ، تنظيف البط. لازم، لان الليمون لازم منه، لازم الليمون يكون عندك في الفريزر مخزنيه. انا مخزنه الليمون اهو معاكم، بطلع منه اهو. لما بعوز ليمونه 2 اي حاجه بطلعها منه، اغسل بها الطيور واخليها ايه، بعدين هدخل الكيس تاني لحظه واحده وبتفك معانا وبتبقى زي الفل، وبتخلي ريحه البط جميله. شايفين بتعمل ايه اهي؟ الليمونه لما بطلعها من الفريزر اهي، تغسلي بها البطه، يعني ما اقولكيش على الجمال والنظافه بتاعه البطه لما بتغسليها بالليمون، اكتر من الليمون اللي صابح معانا اللي لسه ايه فريش. ده ليمون مش مخزن، مش مش معصور، ليمونه بحالها. ده انا مخزناه معاكم قبل كده لتنظيف الطيور بس، عني مخصوص انضف الطيور بيه، اعمل اي حاجه بيه. اديني مفيش يوم مفيش عندي ليمون او مفيش مزنوقه في حاجه اطلع ليمون من عندي من الفريزر. وشفتوا الليمونه بتتهري ازاي اهي، تتهري معايا، تعملها كده تتهري وتنزل فوق البطايه او الفرخه والحاجه دي، تخلي ريحتها. انا ريحه البطه طالعه عليا دلوقتي ما اقولكوش على الجمال. ريحه البط يعني ريحتها جميله جميله بجد، تحفه. الليمون مع الدقيق بالملح والحاجات دي بيخلي البطه ملهاش حل، يعني بتبقى نظيفه نظيفه لدرجه ان تتاكل نيه كده من جمالها. معاكم يا بنات هنا بعد ما عملنا البطه كده نضفناها خليناها زي الفل معانا. جبت السكين كده وفتحت جنبها من هنا كده، لان انا محشيه رز. فتحتها من هنا كده من تحت الباط، وفتحتها من اليمه التانيه كده من هنا كده، علشان لان انا حشاها رز وتبقى ايه، تسوي الرز اللي فيها وتبقى جميله. والبط يا بنات ما بتقطعش رجله من هنا، من الركبه بتتقطع، بعد الركبه بيطلع 2 سم كده، علشان لما تيجي تقفليها تقفل معاكي. لكن لو قطعتي من عند الركبه من هنا، من عند الركبه من هنا، ما بتقطعش معاكي، ما بتوصلش معاكي هنا، وما بتقفلش حلو كويس معاكي. فانت لما بتقطعها قدام شويه بتقفل معاكي وتبقى كويسه. وكده نضفتها بالليمون وبالملح وبالدقيق وعملت كل حاجه فيها وخليتها زي الفل معانا اهي. هنيجي هنا بقى نجهز الايه، الرز اللي احنا هنحشيها بيه. انا غسلت الرز وخليته زي الفل اهو معانا، نضيفه زي الفقار ده اهو. عندنا هنا بصلايه، عندنا هنا نحط عليها معلقه فلفل اسمر، نحط عليها معلقه ملح، نحط عليها، نفركها كده في بعضيها. لازم نفرك البصله في الملح في الفلفل الاسمر الاول كده، وبعدين ننزل عليها بمعلقه سمنه، معلقه سمنه بلدي كده كويسه من عندك كده جميله، نزيد على ايه، على الخلطه بتاعتك الجميله زي الفل دي. حطينا البهارات بتاعتنا، حطينا الفلفل الاسمر وحطينا السمن، وكده في بعض كده ريحتهم يعني ما بقولكوش على الجمال. معلقه السمنه البلدي دي بتفرق في حشو البط جامد، بتخليها معانا زي الفل. في ناس بتحشيها بصل متبل كده، بس انا ايه، كل واحد زي ما هو بيحب. يعني في ناس بتحب تحشيها بصل، وفي ناس تحب تحشيها رز، وفي ناس تحب تحشيها محشي، تلف المحشي وتحشي البطه جواها كده. في يوم ان شاء الله هعملها معاكم البطه، احشيها معاكم من المحشي واسويها بالمحشي. بس انا كريم ابني بيحب الرز بتاع البطه المحشي ده بالجامد قوي. كده هنيجي هنا نقفل البطه كده، ونجيب الرجل التانية كده تحتيها. شفت انا قلت ايه، انا قلت ما تقطعهاش من عند الركبه، لان لو من عند الركبه مش هتوصل كده بالطريقه دي، مش هتقفل معاكي كده. لكن لما تسيب رجلها طويله شويه بتقفل معاكي، وتخرمها من هنا من تحت، وتخرمها من تحت من هنا، ورجلها كده ورقبتها كده من تحتيها. وبكده خلصت معانا حشو البطه زي العسل معانا اهو، وجميل وزي الفل. الجبنه الجميله طلعت معاكم اهي، استوت وطلعناها من الحله بتاعتها. وكمان عملنا معاكم حله المحشي بتاعتنا الجميله اللي احنا متعودين عليها دايما نعملها مع بعض في الفيديو بتاعنا. ما هو بط معانا يعني محشي، ولازم يكون في محشي، يا دام في بط لازم يكون في محشي. نسقي بقى بشوربه البط الجميله، نسقي بها المحشي بتاعنا اهو، ونحطه على النار معانا.
كده نهزها كده علشان ايه، عشان كل الميه كل الشوربه تنزل تحت زي الفل معانا اهو. ولع علينا، لازم ما تكونش الميه طالعه قوي علشان ما يتعجنش مننا، لازم يكون في دور كده الميه ايه اللي واصله. هنعمل مع بعض بقى الدهان. هندهن البطه قبل ما تدخل الفرن، هننزل عليه بمعلقه صلصه، هننزل عليه بريحه ملح صغيره صغيره خالص، يعني ايه حدق بس بتاعها تدي طعم كده بس. ننزل عليه كمان بذره فلفل اسمر، نقلبهم مع بعض كويس قوي كده. كده عملنا الدهان اللي هندهن البطه بتاعتنا قبل ما تدخل الفرن. تعالي بطوطه حلوه جميله كده معايا. نعمل كده البطه بالمعلقه، نشوف هنطلع كده بالمعلقه ولا ايه. لا حلوه المعلقه. والجنب التاني ونحطها في النار تحت الشوايه تاخد التحميره بتاعتها الجميله. ولازم وهي في الشوايه ناخد بالنا منها علشان ما تتحرقش ولا تسرق مننا. والجنب التاني كمان نقطع دي علشان تتحمر كده تحميره جميله معانا، عشان ما تطلعش مننا محروقه ولا محروقه مننا، تطلع ايه بامبي كده حلوه ذهبي كده مذهبه، تطلع باللون الجميل اللي احنا عايزين نقدمه بيها. دهن البطه بتاعتنا معانا اهي، ندخل الفرن بيها. دخلنا وحطينا المحشي على النار ودي ندخل بقى الفرن، نتقابل بقى ايه على السفره ان شاء الله. هنا يا حبايبي حلوين حطينا الحله على النار لما فرت معانا، والكبده والقماصه بتاعت الفرخ البطه يعني حطيتها هنا لاني كراميلا اني بحبها. وهنا هننزل بالفلفل الاسمر والكمون والحبهان والورق الراو مع بعض. ننزل هنا كمان معلقه الملح، حطينا كده البهارات بتاعتنا كلها، فلفل اسمر الكمون، لا كمون لا، ما بحطش كمون على الشوربه، انا حطيت فلفل اسمر وحبهان وورق لورا وايه والحاجات دي. ولسه معانا هنا بصلتين، 2 بصله، وهنا حبيت واحده طماطم. نسيبها تغلي مع بعضها لحظه بس واحده لحظه. نبدأ ايه نكشف عليها تاني بالذات البطة بتاعتنا كده في الحلة. على فكرة الحلة بتاعتنا ضيقة على البطة، اكيد هنغير الحلة لان البطة دي عملت ذكر البط كبيرة معاكم. بعد ما فورت المية فيها وعملت الشوربة بتاعتها كده الحلة ضيقة، وان شاء الله هغير الحلة تاني دلوقتي معاكم ونحط حلة غيرها. وبكده حطينا المية وحطينا على فارت، سيبناها غليت على النار، حطينا الفلفل الاسمر، حطينا البهارات بتاعتنا، حطينا الحبهان، حطيت الورق اللورا، وحطيت بصلة 2 من البصل، حطيت 1 من الطماطم، وكده مع بعض تسيبها بقى تستوي مع بعضيها. بس هنخليها مهوية كده علشان كده عملنا معاكم اجمل بطه. البط يعني ازاي التحمير بتاعه عامل ازاي، شايفين الجمال، شايفين المنظر. دلعي جوزك كده واعملوا محشي واعملوا بط واعملوا كل الحاجات الجميله اللي هو ايه يحبها. لو عجبكم الفيديو بتاعنا يا ريت تعملوا لايك وتعملوا شير وما تنسوش تشتركوا في القناه. كده كده شويه كده محشي
خلص كده بقى. الجبنه الجميله طلعت معاكم اهي، استوت وطلعناها من الحله بتاعتها. وكمان عملنا معاكم حله المحشي بتاعتنا الجميله اللي احنا متعودين عليها دايما نعملها مع بعض في الفيديو بتاعنا. ما هو بط معانا يعني محشي، ولازم يكون في محشي، يا دام في بط لازم يكون في محشي. نسقي بقى بشوربه البط الجميله، نسقي بها المحشي بتاعنا اهو ونحطه على النار معانا. وكده نهزها كده علشان ايه؟ عشان كل الميه كل الشوربه تنزل تحت زي الفل معانا اهو. ولع علينا، لازم ما تكونش الميه طالعه قوي علشان ما يتعجنش مننا، لازم يكون في دور كده الميه ايه يبقى واصله. هنعمل مع بعض بقى الدهان. هندهن البطه قبل ما تدخل الفرن، هننزل عليه بمعلقه صلصه، هننزل عليه بريحه ملح صغيره صغيره خالص، يعني ايه حدق بس بتاعها كده طعم كده بس. ننزل عليه كمان بذره فلفل اسمر، نقلبهم مع بعض كويس قوي كده. كده عملنا الدهان اللي هندهن البطه بتاعتنا قبل ما تدخل الفرن. عليه بطاطايه حلوه جميله كده معايا. نعمل كده البطه بالمعلقه، نشوف نطلع كده بالمعلقه ولا ايه. لا حلوه المعلقه. والجنب التاني ونحطها في النار تحت الشوايه تاخد التحميره بتاعتها الجميله. ولازم وهي في الشوايه ناخد بالنا منها علشان ما تتحرقش ولا تسرق مننا. الجنب التاني كمان نقطع دي علشان تتحمر كده تحميره جميله معانا، عشان ما تطلعش مننا محروقه ولا محروقه مننا، تطلع ايه بامبي كده حلوه ذهبي كده مذهبه، تطلع باللون الجميل اللي احنا عايزين نقدمه بيها. دهن البطه بتاعتنا معانا اهي، ندخل الفرن بيها. دخلنا حطينا المحشي على النار ودي ندخل بقى الفرن. نتقابل بقى ايه على السفره ان شاء الله.